السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلينا نقول إن من فترة ليست بالطويلة أطلت علينا شركة بتادين بشوية منتجات كده ألوانها حلوة وشكلها حلو، هي مرصوصة على الرف، شايفين؟ شكلها جميل. وقالوا إن هي غسول نسائي للاستخدام اليومي، وطبعا أول حاجة جت في بالنا بما إن هي بتادين فأكيد هتكون المادة الفعالة اللي فيها هي البوفيدون أيودين اللي هم مشهورين بيها. هم مشهورين بسلسله البتادين بتاع الجروح والحروق والكلام ده كله، لكن طلع ان ما فيهاش اصلا خالص بوفيدون ايودين وفيها حاجات مختلفه تماما. النهارده ببساطه هنتكلم عن مجموعه البتادين الغسول النسائي اليومي، وهنعرف ايه هو الفرق ما بين الالوان المختلفه وايه المميز في كل واحده فيهم لو انا هدخل الصيدليه اختاره من على الرف. انا عمرو بكر، ودي من على الرف. نجيبهم من على الرف ونقعد ندردش مع بعض كده ونشوف هم ايه بالظبط. البتادين علامة مسجلة ومعروفة وكل الناس عارفة قد ايه هو فعال، ولكن استخدام البتادين الدش المهبلي اللي بيحتوي على مادة البوفيدون ايودين بيستخدم في الحالات العلاجية. لو استخدم اكتر من 7 ايام هيجيب جفاف وممكن يعمل ألم وممكن يعمل مشكلة. علشان كده لما عملوا المجموعة دي لقينا ان ما فيهاش بوفيدون ايودين. طيب قعدت ادور، طيب هي فيها ايه؟ كلهم فيها تركيبة بتشتغل على ان هي تمنع الرائحة، تقلل الحكة، تقلل التهيجات اللي بتحصل، بالاضافة ان كل لون في حاجة مميزة زيادة بتخليه مميز عن التالي. يعني الثلاثة بيشتغلوا على رائحة، حكة، وتهيج. طيب المجموعه كلها بتحتوي على البريبايوتكس، والبريبايوتكس هو بتعتبر هي الغذاء للبروبايوتكس. طب البروبايوتكس هي ايه؟ عملت عنها حلقه كامله ممكن تتفرج عليها، لكن ببساطه هي البكتيريا النافعه اللي بتحافظ على المكان ده يكون صحي وبتحميه من اي هجوم من الفطريات او البكتيريا. بالاضافه للبريبايوتك دي في كمان معانا اعشاب طبيعيه، وكل واحده ليهم دور مميز ومسؤول انها تعمل حاجه كويسه جدا. وده النظام اللي بنقول عليه نظام التراي كير. الاعشاب دي عندي حاجه اسمها الامورتل، ودي مسؤوله ان هي تقلل من التهيج، انك تحس بعدم الراحه. عندي حاجه تانية اسمها السنزيفا، واللي هي مسؤوله ان هي تمنع نمو البكتيريا اللي بتسبب روائح وبتسبب الحكه. وعندي ثالث حاجه اللي هي الستريفول، وده بيعتبر كمزيل عرق طبيعي. النظام اللي هو التراي كير سيستم في الاعشاب دي بجانب ايه؟ بجانب البريبايوتيك زي ما احنا قلنا. كده احنا عرفنا المجموعه دي كلها بتشتغل ازاي، حكه، تهيج، رائحه. تعالوا بقى نعرف كل لون بيستخدم في ايه وايه المميز فيه. لو جينا بصينا على النوع الاول اللي شايفينه قدامنا ده، بيجي معاه عشبه زياده اسمها الكالنديولا اوفيشياليس، ودي بتساعد كتير جدا انها تحافظ على الرطوبه وتمنع الجفاف، وبتعتبر هي مضاده للالتهاب. لاي حد عنده جفاف، زي اي حد بياخد علاج مثلا لحب الشباب غالبا هيكون عنده جفاف، فالجفاف ده نقدر نديله حاجه زي دي يبقى معاها كالنديولا تقلل من موضوع التهيج وتقلل من موضوع الجفاف. النوع الثاني بيجي معاه اللي انتوا شايفينه ده، بيجي معاه خلاصه عشبه الليمون جراس، الليمون، اعشاب الليمون، ودي دورها ان هي تخلي الست تحس ان هي منتعشه، تحس ان هي فريش. فبيكون اختيار كويس جدا للستات اللي بيشتغلوا في الحر، اللي بيعرقوا كتير، اللي بيقعدوا فتره طويله، اللي بيشتغلوا في مكتب، اللي بيقفوا بشكل كتير جدا ومحتاجين ان هم كل فتره والتانيه يحسوا ان هم فريش. طيب النوع الثالث بيجي معاه خلاصه حاجه اسمها الويتش هازل، واللي بتساعد بشكل كبير جدا ان هي تقلص من الروائح الكريهه الغير مرغوبه. النوع ده بيكون اختيار كويس جدا للناس اللي في الطبيعي تعرق، بيكون عندهم ريحه، تمام؟ يعني كل ست بتكون عندها رائحه مميزه، احيانا الرائحه دي بتكون مش مقبوله او مقبوله، فالويتش هازل بتكون هي بتغطي على الريحه دي وبتدي احساس مختلف. النوع الرابع بيجي معاه حاجه اسمها الارينا اوتس اللي هي الشوفان، وده مفيد جدا للستات والبنات اللي بيجي لهم حكه وتهيجات في الجلد عن طريق ان هو بيزود افراز حمض اللاكتيك، وبالتالي الوسط بيرجع تاني حامضي، الوسط بيرجع تاني ملائم زي ما هو ربنا خلقه. الوسط بيكون تقريبا درجه الحمضيه فيه 3.8، وبالتالي بيمنع نمو الفطريات وبيمنع نمو البكتيريا، وبيجي بريحه جميله جدا، ريحه اللافندر.
طيب احنا كده عرفنا الاربع الوان والاربع اشكال اللي موجوده، كل واحده فيهم فيها ايه عشبه زياده عن الثلاث اعشاب او النظام التراي كير اللي احنا اتكلمنا عنه في البدايه. بيعتبر استخدام كويس جدا للاستخدام اليومي، لكن ما بيعتبرش مفيد جدا في الحالات لو احنا عندنا اي نوع من الافرازات المهبليه الغير طبيعيه اللي بتنم عن عدوى. ولو عايزين نفهم موضوع العدوات او العدوى المهبليه ممكن نتفرج على الفيديو ده في كل حاجه عن الموضوع ده. احنا كده خلصنا الموضوع وعرفنا ايه الجديد من شركه بتادين اللي موجود في السوق، وايه الجديد اللي ممكن نستخدمه كغسول نسائي بشكل يومي. الغسول النسائي ممكن يستخدم للبنات وللستات وللكبار، مفيش فيه اي مشكله خالص. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. يا ترى جربتوا او اي حد جرب الغسول ده؟ هل حبيتوه؟ هل كرهتوه؟ طبعا الغسول بيجي منه الغسول العادي، بيجي منه اللي هي الرغوه، وفي منه الوايبس كمان اللي هي المناديل، ففي انواع كتير جدا. هل جربتوه ولا لا؟ ايه رايكم فيه؟ هل يعني التركيبه دي ممكن تكون تشد انتباهكم؟ ممكن تجربوه ولا لا؟